السلام عليكم كاملين، مرحبا بكم ثاني. معكم انس بعزيز، رجعنا لكم مع فيديو جديدة. اليوم نهار الحد زوين تبارك الله، الشميشه كاينه، ما كاينش الصاد بزاف. كما تشوفوا حنا يعني قاعدين في الدار تنستمتعوا بال week-end ديالنا، وقلت علاش ما نهضرش معكم في واحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف. اليوم الصراحة ما غادي نهضروا لا على بروتين لا على entraînement لا على اي حاجة. كما شفتوا في العنوان غادي نهضروا على واحد الموضوع، واحد الاسئلة اللي تطرحوا عليا بزاف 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 في la chaîne YouTube. وكما تتعرفوه انا تتعرفوني صريح بزاف، نتوما عائلتي، حنا هنايا عائلة وحده، حتى حاجة ما تتخبى، حنا اللي كاينه غادي نقولوها لكم. قررت انا اليوم نجاوبكم على هذا السؤال هذا اللي صراحة تيتطرح بزاف، وبغيت ندير ليه شي شوية، ماشي بغيت نقول ليه، بغيت ندير ليه حد باش ما نكونش تنطعن في الاسئلة ديالكم، حيتاش تنشكركم بزاف على les messages ديالكم، على الاسئلة ديالكم، على يعني فاش يسولني شي واحد الصراحة ما تندير مجهودات بزاف باش نجاوبو. ما يمكنش ليا نخلي شي message معلق، والناس اللي تعرفوه يقدروا يقولوا لكم ما يمكنش ليا نخلي شي message معلق في la page فيسبوك ولا في سناب شات، يعني ضروري ما نجاوب على هذاك السؤال، حيت تنقول انني دزت من هذيك المرحلة وحتى انا احتاجت لواحد الشخص اللي بيعاونني اللي بيقيديني ولكن ما لقيتوش. علاش حتى انا ما نكونش هنا يعني حاضر لهاد الناس هادو. donc تنشكركم بزاف على les messages ديالكم، وتنشكركم حيت وصلنا 4200 abonnés في la chaîne YouTube. باش تصوروا الفرحة ديالي بهذا الانجاز هذا، تنشكركم مرة اخرى. داكشي علاش جيت انا قررت باش نوضحوا واحد شوية الامور. واحد السؤال تيتطرح عليا بزاف اللي هو علاش ما تديرش les vlogs بزاف. من نهار بديت la chaîne YouTube ما كانتش الهدف ديالي انني ندير les vlogs فيها، الهدف ديالي انني ندير des vidéos d'entraînement، des vidéos ديال الماكلة، des vidéos تنبارطاجي معاكم la passion ديالي، تنبارطاجي معاكم بزاف ديال المعلومات اللي اكتسبتهم في هاد 5 سنين هادي ديال l'entraînement، هاد 5 سنين هادي تقريبا 5 سنين ديال l'entraînement، ديال الماكلة، ديال القص، ديال بزاف ديال la routine معاوده. donc هذا هو يعني الفكرة الاولى باش مشيت انايا قلت ندير une chaîne YouTube ماشي باش ندير les vlogs. هذا هو السبب الاول. donc la chaîne YouTube la création ديالها الاولى ماشي باش ندير انا les vlogs. هذا تيبقى راي شخصي، وبلاتي باش نتفقوا على واحد القضية، انا هاد la vidéo هادي ما تنطعنش فيها الناس اللي تيديروا les vlogs، ما تنتقدهمش، وماشي تنقول لهم انا زعما جي هاد la vidéo هادي باش نقول لهم لا ما خصكمش ديروا، لا، كل واحد حر في هذاك الشيء تيدير. وعندي صاحبي اللي تنحييه من هذا المنبر هذا، حمزة العيادي، تيدير des vlogs اللي هما زوينين، اللي بغى la chaîne ديالو غادي يلقاها في description. اللي بغى يتفرج في des vlogs مزيانين نقيين، qualité ديال المونتاج مزيانه، qualité ديال l'entraînement مزيانه، يعني صراحة انا فرحان بالصحبه ديالو، ويدري اللي هو زوين متواضع. قالوا لي غادي يلقاها في description، تيدير des vlogs الروعة. انا صراحة je suis fan ديال les vlogs ديالو. انا تنقول لكم جيت باش نقول لكم ان les vlogs شي حاجة صعيبة، جيت باش نقول لكم ان les vlogs شي حاجة تدي الوقت، شي حاجة تتبغي الصبر، شي حاجة تتبغي مجهودات. donc تحية كبيرة للناس اللي تيديروا les vlogs. mais انا هنا في هذا الفيديو تنهضر على راسي شخصيا، علاش انا ما كنديرش les vlogs بزاف في la chaîne YouTube. donc في الاول كما قلت لكم la création ديال la chaîne جات على هدف واحد اللي هو des vidéos صغار تناقشوا فيهم مواضيع مثلا des techniques ديال l'entraînement، اشنا هي الضخامه، اشنا هي يعني التنشيف، اشنا هو ال drop set، اشنا هو ال super set، كيفاش نحسب les macronutriments. donc تنتبادلوا معلومات، تنجي انا هنا تنعطيكم معلومات و تتفاعلوا معنا في commentaire، يقدر ينوض نقاش في les commentaires، ها كيفاش، ها علاش، لا عندك غلط، et cetera. donc فهمتي، هذا هو la conception الاولى باش جيت انا في la chaîne. من بعد فاش درت انا la chaîne نعاود لكم هي واحد القصة كيفاش تطور هذيك النظرة ديالي على les vlogs. فاش درت انا la chaîne في الاول مشيت بهذه الوتيره هذه، حتى لواحد النهار جا عندي واحد صاحبي قال لي، اللي تنوجه ليه التحية، عثمان كشيري، dédicace à toi خويا، جا عندي قال لي انت دابا، انا كنت ديك الساعة في الشمال، قال لي علاش دابا انت مسافر، علاش ما ديرش un vlog؟ قلت له اش غادي ندير في هذا ال vlog؟ قال لك وري مثلا اشنا هو الشمال، وري هنا وري هنا. وكان هذا ال vlog هذا هو اول vlog عندي في la chaîne، ولكن ما كانش عنده علاقة كاع بال musculation. donc درت vlog وريت فيه واحد 3 ايام ديالي في الصيف، العطلة ديالي et cetera. هذا هو اول vlog جا عندي. من بعد فاش لقيت الاقبال على هذا ال vlog وجات هذيك الوتيره، دخلت هذيك الوتيره ديال les vlogueurs في المغرب، بداو الناس تيديروا les vlogs بزاف، وبانوا لي ان الناس ولاو تعجبهم les vlogs. قلت انا علاش ما نجربش هذه التجربة هذه؟ ولكن فاش جربتها صراحة ما كنتش مقتنع بها 100%. هذا هو الاشكالية. السبب الثاني، وباش نكون معكم واضح وصريح، هو les vlogs تيبغيو الوقت بزاف. الا كنتي قاري ولا الا كنتي عندك stage من 8 حتى ل 4، كون على يقين ما غاديش تقدر دير vlog، ما تقدرش دير vlog كل نهار. وتحية للناس اللي تيديروا vlog كل نهار، يعني كما تنقول لكم انا ماشي هنا باش ننتقدهم، لا بالعكس انا هنا باش نشجعهم. وصراحة داكشي تديروا راه صعيب بزاف، صعيب صعيب. donc الا وصلوا لشي حاجة راه وصلوا بالمجهودات ديالهم. هادشي تنقول لك، يعني ما عنديش الوقت بزاف صراحة. يكون عندي واحد الضغط كبير باش ما بين ال vlog، ما بين انني نمشي لل stage، ما بين انني نجي الله يحسن العوان راكم عارفين، ما بين انني نجي ونقرا ثاني في الدار ولا نوجد شي حاجة، ما بين انني نطيب les repas، ما بين انني نمشي la salle. donc انا صراحة هادشي ما قدرتش عليه. صراحة يعني لقيت راسي مستريسي بزاف لواحد الدرجة ما تتصورش. علاش؟ حيت الصراحة التليفون باش تنصور ماشي ديالي، التليفون باش تنصور يعني خصني ناخذو لواحد الشخص معين ويبقى عندي نهار كامل، donc تيتخلق ليا مشاكل. يعني فاش غادي ان شاء الله يعني يكون عندنا matériel مزيان، فاش غادي نتطوروا، فاش غادي يعني نزيدوا لقدام، غادي نكون ان شاء الله des vlogs اخرين الى قدر الله، زعما ما غاديش يكونوا غادي نعلمكم. mais انا les vlogs انا الصراحة ما مقتنعش بهم نهائيا، حيتاش تيجيوني شي حاجة اللي هي معوده. هذا الراي ديالي الشخصي. انا تنقول لكم يعني درت تقريبا 14 vlog في la chaîne YouTube، تقريبا شي حاجة اللي هي معوده، ديما تنوريكم اش تنفطر في الصباح، اش تندير اش تندير اش تندير، donc الناس تعودوا على هادشي. انا الهدف ديالي من la chaîne YouTube هو نوريكم شي حاجة جديدة، نوريكم المعلومات اللي اكتسبت انا، نوريكم بزاف ديال الحوايج تيطراو ليا، نتناقشوا في بزاف ديال الحوايج et cetera. السبب الثالث واللي تيجيني واحد السبب اللي هو مقنع، هو في ال vlog تيدوزو شي حوايج تنديرهم انا شخصيا. مثلا تنفطر مع 8، تناكل قدا وقدا ديال ال carbs، قدا وقدا ديال البروتين، قدا وقدا ديال les lipides. ما يمكنلكش تفهم علاش انا كليت بالضبط هذاك الشيء وعلاش انا درت هذاك الشيء في ال vlog، ما يمكنش نقولوا لك، حيت ال vlog فهمتي تيدوز شي حاجة اللي هي دايزه بالزربه. donc علاش انا غادي ندير un vlog اللي ما غاديش يفهموني فيه الناس وغادي يبداو تيقلدوني داك التقليد الاعمى، انني تندير انا مثلا واحد اللعيبة بغا يديروها حتى هما، voilà يقدر يكون مثلا هذاك الشيء تندير انا ما متوافقش معاهم. donc خصني ندير مثلا فيديو فيها 5 دقائق ولا 4 دقائق ناقش فيها هذاك الشيء اللي تندير، كيفاش نحسب السعرات الحراريه، علاش كناكل هذا، علاش كناكل هذا، باش اولا الانسان يفهم اش تندير انايا، باش يمشي معايا في ال vlog، باش يقول بلاتي راه دار هادي علاش دارها. حيت بزاف ديال الناس تيقول لك علاش درتي هذيك وعلاش درتي هذيك وعلاش كليتي هذيك وعلاش كليتي هذيك، voilà تيكونوا اسئلة بزاف في هذا النطاق هذا، علاش كليتي هذيك وما كليتيش هذيك، علاش فطرتي هنا، واش الروز احسن من هنا. donc هاد les vidéos الصغار اللي انا يعني قلت في الاول اللي خصهم يداروا هما اللي غادي يحلوا هذا المشكل، اللي غادي يجاوبوا بزاف على بزاف ديال الاسئلة. السبب الاخر هو ان les vlogs تيجيوني شي حاجة زوينة في واحد الاطار اللي هو معين. نشرح لكم، الا كنت مثلا مسافر ولا غادي لشي قنت نقدر ندير vlog، علاش؟ غادي تشوفوا معايا شي حوايج جداد، هذا هو المشكل. غادي تشوف معايا شي حوايج جداد، نقدر نوريك بزاف ديال المآثر، نقدر نوريك و voilà تندخلوا مثلا الحياة اليومية في ال vlog. اما يعني باش نبقى تنديرو كل نهار او لا مرة في السيمانة، كون على يقين غادي نقدر نقول لك غادي تعاود نفس الحاجة. هادشي اللي انا ما دخلش ليا دماغي، انني تنعاود لكم نفس الحاجة تقريبا، تنحاول le maximum يعني انني نبدل بزاف ديال الحوايج في حياتي باش ما تبقاش ديك la routine ديال تنفيق تمشي 16 ترجع تناكل تمشي la salle تنوريكم l'entraînement وصافي. voilà بغيت يكون ديك la chaîne تكون diversifiée، يكونوا بزاف ديال الانواع les vidéos، مرة فيديو ديال ال motivation، مرة نجي بحال هكا ونوقف ونبقى نهضر لكم على حياتي، شي تجربه شخصية يقدروا يستافدوا منها، مرة فيديو على القص تنطيب في الكوزينة، مرة voilà باش الانسان يضرب بزاف ديال البلايص، نستافدوا من بزاف ديال البلايص. اما الا بقيت مركزي على واحد النوع ديال les vidéos، انا صراحة ما غاديش نكون يعني satisfait بالخدمة ديالي، وحتى نتوما واقيلا ما غاديش تكونوا satisfaits وغادي يجيكم هذاك الشيء ممل. donc انا صراحة هذا هو الاسباب اللي علاش ما تنديرش هاد les vlogs. donc انا هادشي اللي كاين. الهدف ديال هاد la vidéo هادي هي نوضح اشنا هما الاسباب الرئيسية علاش ما كنديرش ال vlog، حيت الناس تيسولوني بزاف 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 بزاف، بغينا vlog بغينا vlog بغينا des vlogs بغينا des vlogs. donc بغيت نعرف انا اشنا هو الهدف ديالكم، واش تشوفوا ال vlog غير باش تشوفوه ولا كتستافدوا منه نيت شي حاجة. الا كنتو الدراري كتستافدوا منه شي حاجة، كون على يقين غادي ندير المجهودات الجبارة و le maximum باش ندير un vlog بعدايا في السيمانة، هذا يكون على يقين. الا كان يعني تعجبكم les vlogs، غادي نحاول ندير شي يعني غادي نلقى شي طريقه باش ندير des vlogs style معين، يعني ماشي مشكل. مرحبا بالتفاعلات ديالكم، مرحبا بالانتقادات ديالكم، ومرحبا ب les commentaires ديالكم. انا درت هاد la vidéo هادي كما قلت باش نوضح، ولكن بغيتكم تفاعلوا معنا مزيان باش نشوفوا ان شاء الله اشنا هو الصواب واشنا هو الصحيح. donc هادشي اللي كاين في الفيديو ديالنا، تنتمنى الفيديو عجبتكم. ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube، بارطاجيو مع صحابكم la vidéo اللي بغاو يعرفوا علاش ما كنديرش les vlogs بزاف في la chaîne YouTube. جيو عندي سناب شات، انستغرام، فيسبوك اللي غتلقاوهم في ال description. واحد j'aime الى عجبتكم la vidéo، الى ما عجبتكمش ديروا j'aime ماشي مشكل. الا باقي عندكم اي تساؤل في شي موضوع قولوا لنا في ال commentaire ولا صيفطوا لي message privé، غادي ندير عليه فيديو، ما كاين حتى مشكل. تنشكركم بزاف مرة اخرى على 4200 abonnés، ça me fait plaisir انني نشوف الناس تعجبهم هذيك الخدمة اللي تندير، المجهودات ديالي ما تضيعوش هباء منثورا. تنشكركم على ال message ديالكم، على التشجيعات ديالكم. من هنا نشوفكم في فيديو الجاي. السلام عليكم، تهلاو في راسكم.